نتتعاد مقرتي قلت تسعو نتتبعت مقرتي لبكس قالتي سعادي بدي زدان ولدهم زبرمتي قلت تسعو نتتعاد مقرتي قلت تسعو كلتا شحن عسران ورح حدار عالم كونه تقراين تقارون زير السعوات اللي منت بزنبرت عمتيا اتقاب تقراي استخايدمت أنا سفح كل مدى وخينات زذكر اللايا هوت أما ايتا شحات غزفة مليونات كم مربتهم زمزابلة بحافشا نتقراي زلمتا عموت قجت أكال تاريخ خوينو استتصحف اللايا سقاين مقتلتن أبلع لصدرو كفتس أم زرائي متن ألبو كفعن كفاءن زمررو من أسي تقراي أوشت عد مسألة تفاتيدو ببزرلو كفالم كرلو أبدق زنابرو تقارو فتوت تقراين تولد تقراين دما مستفترو تفاتيدوم مثل بدا تقافيدوم هيوتو من نابرو من أب حدا قاوديوم أب قرص أوان من تهزبو من مننتو من جريحوم فقدوز إرقياتات حاقرات عالم تسليفهم بربيت صحفات عالمان كوحكيهم سممع بريتوريا دحر مفرامو كلو أبدق خونا أوشت انزولو هزب تقراي رفتاز فترت كونت بمسارة تسممع كل خفت آمن كتكبارن تسفا قبرو انتخوانا قن لومون دحر حموشت عمد أبتا مساسا لسالفن ترعان وعلوم قالت تسعون نتتعاد مقرتي قالت تسعون نتتبعت مقرتي لبكس قالتي سعادي بدي زدان ولدهم داسبورا تقراي أب سمين أمريكا كاب حدا سقاب 4 حدار الصنحة نتي أب 2020 عامة مهرت أب العلي تقراي استولع خوينات زوردو برساتن أنواتن نمذكر أب واشنطن دي سي استأخاخبو تولدتن فتوتن تقراي بستفلالي مدلغات زكيرومو نتقراي حويسو كاب استفلالي خبابتات استأخاخبو تقارون فتوت تقراين أبتي بقدام حدا حدار استخايدة كونفرنس نايزا حلف حموشت عمت بفلاي دما أبزوان تقراين تقارون زلو لخونتات اتوم زرائيون زنبارون استعدملو تعزبتو ما كافيلوم أبت كونفرنس فتصامة جملة وقتلة تقراي أفلت أنا خراكب كقبار بزعباز قبو من قصقاس بسفي حزو تزتيلو زعبانيرو كمون بفيديو كونفرنس استساتفو أبال كونغرس براد شيرمان قداي تحتات النتن داقم هنساتن مرقاقات نتقراي أقداس مخوانو بمقلاز فتحي ملوء بملوء كساب زرقاقات أبقون نقدات تقراي تأتو بمبال توفاين نتومن داقفومن كامز غصلولو أرقاقيزوم بمغصال سنبت كاب استفلاليو ستيتات نزماتو أبالات محبرة سب تقراي مسنبرت واشنطن دي سين كبابيان ناي تحدثو مدب أبا فيرجينيا أرلينغتون أبزركب بلو ماونت بارك دحر مكيادو نجملاو قتلت تقراين تصوارنت هزبان زمسكر مسات سنت باباو مرئي تساليتو دكتور ستانتون أمريكا وخيلة حقيو مهورن تتابعو سبعو مسلاتيو أما زنعتي مزنات عليت بالسرح سرح زيادة يفلت ستانتون أبا أمريكا قزقات فيرجينيا فيرفاكس كاونتي أبزركب يونيفرسيتي جورج ميسون بروفيسور مرمرات مزنعتن مكلخالن مزنات عليت كوين زقلقليو كمون مسراتن بريزيدانتن جينوسايد ووتش مسراتن دايركترن بروجكت مزنات عليت كامبوديا أبا منبر كيدانان زار مزنات عليتيو
ካብ 2007 ስጋብ 2009 ድማ ፕሬዝዳንት ዓለም ለኻውም ማሕበር ምሁራት መጽናት ዓለይት ወይ ድማ ጆኖሳይድ ኮይኑ አገልግሉ ንሱ መጽናት ዓለይት ኣብ 10 ብርክታት ከፊሉ ዝምዕብል መስርሕ ምዃኑ ይገልጽ በብብርክታቱ ዝምዕብል ክግመት ዝኽእል ከይድ እንትኾነውን ከተትርፎ ግን ዘይከኣል ኣይኮነን ኣብ ሕድሕድ ብርኪ ሜላ መከላኸል በምጥቃም ካብ ምፍጻሙ ክቋረጽ ዝኽእል እዩ ብምዃኑ ከይዱ ቀጥ ዝበለ መስመር ሒዙ ዝጓዓዝ ኣይኮነን በሓንሳብ ዝደራረቡ ብርክታት ክህልዎ ይኽእሉ እዮም ይብል ሕድሕድ ብርኪ ናይ ባዕሉ ዝተሓላለኸ ከይዲ ዘለዎ እዩ እቲ ኣማኺሉ ዝጅምር ስሕበቱ ብዘይ ቅድመ ምድላው እቲ ኣብ ከባቢኡ ዘሎ መስርሕ ክፍጸም ኣይኽእልን ሓደ ማሕበረሰብ ኣብ ጀኖሳይዳዊ መስርሕ እንተዳ ዓብዩ ናብ ጀምላዊ ቅትለት እናቐረበ ይኸይድ ይኹን እምበር ኩሎም እቶም ብርክታት መጽናት ዓለይት ብምሉእ እቲ መስርሕ ይዝወር ክብል 10 ብርክታት መለለይኡ ይቐምጥ ንሳቶም ድማ ቀዳማይ መደብ ክወጻሎም ይግበር ማለት እውን ንሕና ንሳቶም እንዳተባህለ ኣፈላላያት ክፍጠር ምግባር ካልኣይ ሽማሽም ክወሃብ ምግባር ሳልሳይ ዓብላላይ ጉጅለ ንመስራሓት ሕጊ ማለት እውን ፖለቲካን ስልጣንን በመጥቃም እቲ ካልእ ዜግነታዊ መሰሉ ክስእን ክዕፈንን ክካሓድን ምግባር ራብዓይ ሰብኣዊ መሰል ክስኢኑ ከም እንስሳ ወይ ዓይነት ሕማም ክርአ ጽላኣት ዝዓብለሎ ሰበኻ ምድግጋም ሓምሻይ ነዚ ዘፈጸመ ውዳበ ምድላው ማለት እውን ከም ምልሻ ወይ ድማ ፖሊስ ሻድሻይ እቲ ዓብላላይ ጉጅለ ዝተፈላለዩ ፕሮፓጋንዳታት በመጥቃም ማሕበራዊ ርክባት ክቋረጽ ይገብርዎ ሻውዓይ ነቲ ዝተወግዘ ጉጅለ ንኽውቃዕ ወይ ድማ ክቕጻዕ ኣፈጸምቲ ተዳልዮም ስጉምቲ ክወስዱ ይገብሩ ሻምናይ ዝተፈላለዩ ቤት ማእሰርቲ ወይ እውን መዳጎን ደንበ ኣዳልዮም ይእክብዎም ንብረቶም እውን ይወርስዎ ታሽዓይ ነቶም ዝኣከብዎም ብጅምላ ይሳቕይዎም ወይ እውን ይቐትልዎም ዓስራይ ኣብ መወዳእታ ገበነኛታት ነቲ ገበን ምፍጻሙ ይኽሕዱ መርትዖታት ይሓብኡ እቲ ተግባር ብሰንኮም ከም ዝተፈጸመ ብምጥቃስ ነቶም ግዳያት ዝወቕስሉ መድረኽ እዩ ይብል እዚ ጥበባዊ ዓውደ ርእይ እውን ነዚኦም ከርኢ ብዝኽእል መልክዑ ተሰኒዱ ዝተዳለወ እዩ ካብዚ ብተወሳኺ ባህላውን ዲጂታላውን ሰኣልትሙን ስራሕቶም ኣቕሪቦም ኣሃዱ ኤልፍሳሃን ማህደር ተላን ካብኣቶም ገሊኦም እዮም ዲጂታል ኣርት ይበሃል ከም ትራዲሽናል ኣርት እዩ ግን ብስልኪ ብኣይፓድ ተጠቒመ ዝሰራሕዎም እዮም ሓደ ሶፍትዌራት ከም ፎቶሾፕ ባር ሶፍትዌራት ክጠቕሙ ማለት እዩ ፕሮክሪኤት ዝበሃል ነለና ካብዞም ኣርትታት ሓደ ለቕረብክሎ መዓንቲ እዚኣ ከም ትሪኣ ዴዚስቲንግ ትበሃል ዴዚስቲንግ ሃንደበታዊ ሞት ሃንደበታዊ ላብ ሞት ምግላጽ ዝብል እዩ እዚ ብሃመይ ገልጾ ሞኪረ ሓደ ኣብዚ ነበረ ኩነታት ግዜ ክልተ ሓሳብ ነይሩ ኣብዚ ናይ ትግራይ ኣብዚ ናይ ኣክሱም ነበረ ማሳከር ስፔሲፊክሊ ናይ ኣክሱም እናለለ ጠቕላላ ኣብ ትግራይ ነበረ ልበጽሕ ነበረ ጀኖሳይድ ንምግላጽ ማለት እዩ ብኣክሱም ሓወልቲ ምልክት ላውህዎ መሽኮት እኒኦ ኣብዚ መሽኮት ድሕሪ መሽኮት ታይ እኒኦ ወታደር ተቃላሲ ጠመንጃ ሒዙ ኣብ ቅድሚኡ ለላ ቆልዓ የደንግጽ ኣሎ ማለት እዩ እታ ቆልዓ ብሃንደበት መጻሞት እዩ that's why I named it ዴዚስቲንግ እቲ ከለር ከም ትርእዮ ለለ ቀይሕ ኦሬንጅ ፐርፕል ተጠቒመ እኒኦ እዚኣቶም ኣብ ዘሻዒት ነበረ ብለድ ሼድ ምግላጽ እዩ ማለት እዩ ካለይቲ ኣርት ለምጻኽዋ እዚኣለ ኣብ 2021 ዝሰራሕኽዋ ዲናያል ትበሃል ዲናያል ካብቶም ናይ 10 ናይ ጀኖሳይድ ስቴጃት ዝበሃሉ ሓደ እዩ ተለተጋጊ ኣብ መጨረሻ ዝርከብ ዲናያል እዩ ዲስክሪሚኔሽን እኒኦ ዲሁማናይዜሽን እኒኦ ካልኦታት ለኒኦ ካብ ኣብ መጨረሻ ዲና ይገብርዎ ዝነገራት እዚ የተገበረይ ጥሜት የነበረይ ቀትለት የነበረይ ዝበሃል ካብዞም ዝነበሩ ሓደ ኤግዛምፕል እንታይ እዩ ኣብቲ ኣክሱም ግዜ ዝነበረ ሻዒቱ ዝተቐረፁ ዘምና መከላከያ ሰራዊታት ኣብ ጥቕኦም
ሬሳታት ላተወሰደ ለሃለ ሳቶም ምንም ሐምለ ተፈጠረ ሪፖርት ይገብሩ ነይሮም ማለት ሶ ኣብዛ ኣርት እዚኣ ክገልጸሉ ልሙከር ኩሉ ከምዚ ትሪዮና ትግራይ ማፕ ነይሩ እዚ ታቆልዓ እዚኣ ልትነብዕላ ቆልዓ ዓለም ድምጻ ክሰምዓ ልትደሊ ኮይና ግን ክሰምዓ ላይ ኸኣለ ሶ ከም ትሪዮ እዚ ናይ ጋዜጣ እዩ ጋዜጣ ኢላ መልክት ሳኻዚ ቀዲዳ ክትወጽያ ትምክርላ ቶም ጽሑፋት ካውሪል ናይ ዜና ሪሶርስታት ልወሰድ ኾሚ ዘ ጋርዲያን እንዮ ግሎብ ኒውስ እንዮ ደ ኣምነስቲ ቢቢሲ ኤን ካልኦታት ለማለት እዩ ናዛ ቆልዓ ስእሊ ብኢድ ተስኢሉ ዝነበረ ካብኡ ብዲጂታል ኣርት ሞዲፋይ ልገብርዎ ማለት እዩ እና ዜና ማዕኸላት ይጋሕዎ ስለለይነበሩ ስለ ምግላጽ እዩ ብዛለላትና ኣነ ተኸሎ ብኣ ክገልጽ ዝሓሰብዎ እዩ ማለት እዩ using art to also just release the emotions and the feelings and what they think and what they're hearing is happening in Tigray. And so ab diaspora khona ab Tigray zello sabat ab Tigray yegaጥም ብዘሎ ዝሰምዕዎን ዝረኣይዎን ዝፈጠረሎም ጭንቀት ንምፍናውን ጥበባው ስራሕቲ ይጥቀሙ ከም ግጥሚ ፊልም ሙዚቃን ስእልን ተጠቂሞም ይውጽዎ ካብኡ ሓሊፉውን ብዛዕባ ዝሓለፈ መንነትና ዘለናሉ ኩነትን መጻእናን እንገልጸሉ እዩ ውጽኢት ስነ ጥበብ نزل عالم زنبر بمخانو تاريخنا أم عقابون عبي قدلو سلازخونا زوم سرحتي بمسرح نابكالو السبات كبازو خنقبر كلنا نشتي تقراي مسكام محبر سبنا وزازخون سبات تخيدالا مالتيو ازدما بزعبات تقراين اب تقراي انتا يقاد امالون مزرابو ما يترفن مالتيو كابتو مكري كم سترد اخوو نتقرايا بنقبرو قسقواس سبات بزعبات تقرايا يفلتو نيروم نيتيوبيا ጥራሕም ዝፈልጡ ነይሮም ኣብቲ እዋን ከመይ ጌርና ከነረድኦም ንኽእል ኢልና ብዙሕ ንፍትን ነርና ኣብ መገዲ ንስለፍ ይርዩና ባንዴራና ነፋልጦም ካልእ ድማ ብመገዲ ስነ ጥበብ ኣቢልና ኢና ነላልዮም ነርና እዚ ትግራይ ኣርት ኮሌክቲቭ ምስተጣየሸ ካብ ኣሜሪካ ወፃእ እውን ናብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ወሲድና ኣላሊና ኢና ከምኡ ምግባርና ድማ ታሪኽና ናብ ካልኦት ንኽበጽሕ ሓኪሱና سوني سلست حدار كل التشحن عسران حموشتن دما كاب استفلالي يستيتات زمتو تولدت تقراي أبا موسن حق أمريكا مالتون كابيتول هيل مزركا وكيلاتهم قطر حيزوم دحر مزرح استراخبولان نوانا وخنتات تقراي بمبراه منغست أمريكا قلحتو ناب قرن أفريقا بفلاي دما ناب إثيوبيا بمقبار أمونغو فيرالاو منغست إثيوبيان حوحاتن استفرى مسم مع بريتوريا ملؤ بملؤ كتكبر سقطو كحيل تلابيوم دحرة ركب دما أبو منبر كوميتي ركبات وصائي سنة أمريكا سنتر جيم ريش أمناي إكس محبراو مراخبي كرما حموشت عمد نايزي كفل زمن نازخف قتلت زورة دخوينات أبساميناوي إثيوبيا دحرم العالو أمريكا أم قراز أتقوان صحاقي زايا انتخوناقن وعلى بريتوريا زاقيد وسن كفالو ترائي تفتزيمو تقراي نقداتا فتح زي توهبان مس إيرترا وطري أبزغت سألالو خونتات كوينا هدآت سينا تركب وحسن سلامون قرن أفريقيا مسهلو روحاتات أمريكا يحلو سقاتات قبر شبارا مكلا خالي كال زوباو مشارختاي الرقاق كمون أبسقاي زركبو مليونات حاجز كراخبو يخل كبلو أسفيروم
بدحر زي سلوس 4 حدار اتين زحلف 5 عمتات ولا قا بزحو 5 قدم خوينات زنبرون تزيكونه سمنا ربع بحيل عمام واشنطن دي سي استمرح سلفي أبا منستر قدات وطا أمريكا مكيادو 5 قوارصه حبريتا اتحيل عمامي قلص ابتناي مودعتا معلتي مرها قبري از مدب صخر دما بركز زبالو سبات استساتفلو استفلاليو نتكبار سممع بريتوريا ملؤ بملؤ كفتسام قدايت انت تعاليت افلت اخوة هابون واترخوينات اتزوبا خطرفن أمريكا دفئت كتقبر سحبرو نيروم أبت سلفينا أمباسادر برهان قبر خرستوس حاويسو وكيلات استفلاليو أبال محبرات دياسبورا تقراي سمين أمريكا استرخبو خوينم بولك أن بحبارن زدالو وملأختو محلفهم كلهم مأنت سلام فتحن وحستن تقراي زد حساسو نيروم علم لخاو كوميشن سمويا سبقاو مسلات أب إيتيبيا نابسرح بمملاس نتي أب تقراي زتفتسام عليتاوز انتت عميق نازان زي شاراون مرمرا خكايد سلطان كو وهابو بمقبار سلطان كاب إيد قبننياتات كالعل سممع بريتوريا نمسحاب ورر تحيلتات مملاس حقا منقستاو دوبات تقراين هزبا كاب قصال ورار مكلا خالن زحوسة ملوء تقبرو اكفتسام تمزابلتينا مربتهم بولنتهم زملاسولن وحس هواهو كفتار ملوء سبقاو حاجزات كمالا داقم كبابي أمن منبابرو أمن نمهنات زرليوم حاجزاتن حلوة دحنناتن كو حاسلهم علم لخص توادد تبقسو داقم هنزات تقراي بفلاي أبدعنا تمرتي منبر أبايتن كبابن قدامنا تواهبوهم كرتاو مهنات طرح زيكونس استبتاتنا هيوتهم زدت أخاخبلو خونتات كم عرارة زبلو 4 قندنات بتات زحزة حباراو مقلاتي دحننتن فتحن تقارو ويدما SJT زركبهم 11 فرمت محبرات غازيت أو مقلاتي ومغربهم بدحر زي تسلفتي بنايت التحيلتات تعجبهم ناب وايت هاوس بممراح نبريزدان ترامب محس انتو ما سمعهم US acknowledge the great genocide! Enough is enough! US acknowledge the great genocide! US call it the great genocide! We demand action! President Trump, intervene now! We demand action! President Trump, intervene now! We demand action! President Trump, act now! We demand action! President Trump, act now! We demand action! All Ethiopia accountable now! We demand action! Accountability for Tigray genocide! We demand action! Accountability for Tigray genocide! We demand action! Acknowledgement for Tigray genocide! We demand action! Acknowledgement for Tigray genocide! We demand action! We demand action! We demand action! We demand action!
أمودأتا ناب مونومنت بممراح مزازة من عايزة زخرز خوانا سنسرعات مبراه شمعة منبار عمبابان تخيدو كابتوم أبتوان سترخبو أبوان كينات تقراي تخيمنا خيبلو ما أنت تقراين هزبان كأترن ليتن استقالوسو من أسات حدست ولدو داسبورا تقراي حانت الزنابرت زهر إبراهيم ولادي أتو علي إبراهيم يوم زهر مسمسلا تخوينا ما أنت تقراي بزي مربراب تقاليسا بزوح ما أنت هزبع عويلات أريعا أبتز ترخبه وزيتون الجامع قليل كم زي نبرة داسبورا تقراي زي رسوع تذكرو يوب أب كلتشحن إسران كلتن كابز عالم بموت تفلا. She was fortunate to have everything in here with us while she was doing her bachelor degree and heading to her master programming from one laptop to the next, from next laptop to desktop, from desktop to her hand phone. She was messaging entire Tigrayan community, entire the world, meaning by 4 equipments, 2 laptop, desktop, and 1 phone. So she was connected inside out. Yes, I lost her Zuhair, but we lost her, all of us, as a kid. Since we lost her Zuhair, I see my community house devastated. Since I lost her Zuhair, how we are doing it. But we have no choice, we have to regather again. One way or the other. I cry every day, but I cannot get back. The reason you see me everywhere with you guys, trying to have to be alive. Her dream, to be Tigray free. Hoping she's not going to see it, but I'm trying to see Tigray free. We have to have it Tigray free. Without free Tigray, we're not going to have a peace. That's for sure, I can tell you that. بدحرزي كل أكوب عمبابا دحر منبار اتين 4 معلتات صنح الزخر تزازيمو انت خونغن كم غازيطنيا نت مدب كم فلمتا سغا مفصمتا كتاتلو كلخو بزعبا استعذبكو كيبلكو حلف ايدلن ازي زخره تግራይምበር زخره حدا بارتي ويون زخره حدا ممحدارن ام محدارن ايكونن منت حزبن تግራይን ዝግበር ዝኽሪዩ ንምንታይ ከምቲ ቅድመሎም ዝወጾ ዝነበረ ማዕበል ኣብዚ ነቲ ውጽኢት ቃልሱ ምክትታልን ምሕታትን ኣብዘልዩዋን ነቲ ምእንተ ትግራይ በጃ ዝኾኑ ብዘይ ኣፈላላይ ጾታ ዕድመ ሃይማኖት ኣፈላላያት ፖለቲካ በሓባር ዝወደቑ ሰማዕታት ንምዝካር በሓባር ክርከብ እንዳተገበኦ ኣብ ሰልፍ ዝተዓዘብክዎ ግን ንትግራይ ዝግባ ኣይኮነን ኩሉ እቲ ኣፈላላያት ምእንተ ትግራይን ህዝባ እንደይኮነን ሓሳባት በኣፈላላይ ኣብ ዝተኣናገደሉ ዓዲ ኮይንካ ከከም ኣፈላላይካ ሰማዕታትካ ምዝካር ኣይምተኻለን ዶ ኽብል ሕቶ ንዓኹም በመግዳፍ ካልእ ግን ኣሰናዳእቲ ዞም መደባት ድማ ከም ዝኣምሰለ ምዕሩይ መደባት ዳሊኹም ከተብቅዑ ንምንታይ ማሕበረሰብ ትግራይ ክሰምዖ ኣብ መለላይ ዘይሰራሕኩም ክብል ሕቶይ ብምስኣብ ክዛዝም ኣብ ዝመጽእ ዓርቢ ብኻልእ ምድላው ስጋብ ንራኸብ ሰሰናዩ ዘበለ ንዓኹም ተሓንቀኒዩ